Hey, y'all, come look at this. فرحان طبعا عشان الايامات دي ما قاعدة اتصل عليك، قلت خلاص خلتني ونسيتني. انا ما عرفتك عشان انساك ولا عشان اخليك هي. I could love you forever now. انا وريتك قلت لك عاين، انت لما تفضل تتصل علي، انت بت تتصل علي ما قدرت تشوفني انا مرة بشنو ولا حاسه بشنو ولا وجعي شنو، لانه وجعي انت كويس، وجعي انت كان انت ما عارف. ها. قال ما عندك موضوع. ما عندي موضوع كيف يعني؟ موضوعي انه انا قاعد احبك ده برا وما موضوع. يلا انا متموضعه بك انت، شفت متموضعه بك انت ده بس كويس. وانا وريتك قلت لك انا سجمك معلقه فيك وكرامة يوم. Useless mind. يلا عشان ما تمشي تخش لك بيت ناس تانية كويس، تقول لها قال انت single، انت ما single، انت مرتبط بي انا وارتباط ابدي. والله انا اللي اقفل لك نيتك من البنات ديل كلهم، تقول كلهم بيبقوا لي زي البت دي. ليه بس؟